السلام عليكم، اهلا ومرحبا بيكم في موضوع جديد مهم بنجاوب فيه على اهم الاسئله اللي بتوصل لنا. موضوعنا النهارده هو عمليه الشخير بالجراحه ولا بالكوبليشن؟ سؤال مهم جدا الحقيقه بنجاوب عليه، وسؤال يومي متكرر. واضح ان كلمه جراحه بالنسبه للعيان بيقصد بيها مشرط ودم، لكن كلمة وغير كده يبقى غير جراحة. لكن الحقيقة ان الكوبليشن، الليزر، التردد الحراري اللي هو الراديو فريكونسي، كلها ادوات وكلها اجهزة بتساعدنا مكان المشرط، هي بديلة للمشرط. وطبعا في فرق كبير جدا ما بين الجراحة العادية وبين الجراحة بالأجهزة والأدوات الحديثة. طب ما تيجي نعرف ايه الفرق ما بين الاتنين. الحقيقة الجراحة بالمشرط، وهي اللي قعدنا سنوات طويلة جدا اتعلمناها واتقناها وقعدنا نشتغل بيها فترة طويلة جدا، هي ان احنا بنستخدم المشرط، والمشرط ده بيعمل دم، والدم ده بيعمل شوية ألم، وبنضطر بعد كده نعمل غرز. يبقى الجراحة بالمشرط بتساوي ايه؟ بتساوي دم وغرز وألم. طيب الجراحة بالليزر بتساوي مفيش مشرط خالص، ومفيش دم، ومفيش غرز، لكن في شويه الم. طب الجراحه بالراديو فريكونسي اللي هو التردد الحراري برضو بيقطع، مفيش دم، مفيش غرز، لكن الالم اكتر شويه او اقل شويه، الالم اقل شويه من الالم بتاع الليزر. طب ما تيجي نشوف احدث ما وصل اليه العلم، هو الكوبليشن. بيقطع وبيلحم، مفيش غرز، مفيش نزيف، مفيش دم، والألم قليل جدا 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 جدا. عشان كده يا دكتور، الجراحة العملية بالجراحة ولا بالكوبليشن؟ ده سؤال مش دقيق. يعني لما حد يجي يسألني يا دكتور هي العملية بالجراحة ولا بالكوبليشن، ده سؤال مش دقيق. لكن الأدق إيه؟ الأدق من كده يا دكتور هي العملية بالجراحة العادية ولا الجراحة بالكوبليشن؟ يا دكتور هشام، انت يعني بتمسك في حاجات صغيره كده قوي وتفضل تفصص فيها. الحقيقه انتوا اللي اديتوني الفرصه دي ان انا نرفع من مستوى المعلومات الطبيه عندكم ومستوى العبارات الطبيه. لازم يعني بقالنا سنين طويله بنتكلم في مواضيع الليزر والكوبليشن والشخير، مواضيع يعني سنين طويله جدا. ما ينفعش بعد السنين الطويله دي وانتوا شجعتوني الحقيقه ان انا لازم ارفع لكم تبقوا المعلومات الطبيه والجمل الطبيه لازم تبقى جمل مظبوطه جدا. يا رب نكون النهارده اديناكم فكره كويسه عن الجراحه العاديه والجراحه بالكوبليشن، وعرفنا الفرق بينهم، ونبتدي نستخدم بقى نقول جراحه بالعاديه ولا جراحه بالكوبليشن. ودايما بنقول دايما في ختام حلقاتنا: اللهم علمنا ما جهلنا وانفعنا بما علمتنا. مع تحياتي، دكتور هشام إبراهيم.